شاء الله عليها، حصل لي انتقادات برضه، قلت ليش دخلوها هي. ممكن اعطيكم لمحه عن ايش هي نفسها بالجروبات. بالجروبات حلو ايضا. يعني بدون ارباح. يعني هذا يعني عربه للقالب. فهمتي؟ فممكن قصدي تعرض منتجات انتم عارفين شغل المساحه بس ما انتم عارفين ورا الكواليس. 120 عبء علي اللي ما يدفعش 120 بدفعش 20 زايده. اليوم طبعا ما تدربت فقط، ما تخلت فقط، تمنى انه الخدمات توصل اكبر قدر ممكن من بداية ان احنا سعداء بشراكه مع اسمه سيدات الاعمال والوقف التجاريه.